كاين اللي يحكم علينا بلغه الحقره اللي ما عمرنا كبرنا بها. كاينه فئة اخرى تتكلم شي يوتيوبر وما عارفين راسهم، قلة قليله. قلت اما تبارك الله الا جيت نتكلم انا على الجيش كنحيي دوك الناس اللي يتكلموا موضوعي. امر يخص القضاء، الصحفي له الحق على القانون، الصحفي له الحق ان ينقل الخبر بصدق وامانه، الصحفي له الحق ان يبحث عن مصادر الخبر، الصحفي له الحق دون اي قيد واي شرط بقوة القانون. ما يجيش واحد اللي غيدير لي الكمامة وشي حاجة كيعطيها لي القانون انني نوصل صوت المغاربة بطلب منه هو. انا ملي كنتكلم هنا غادي نتكلم دابا في جهة اخرى، هذه انا كنتكلم على الامور اللي هي فيها افاده وفيها تحليل. نحترم اليوتيوبر بشكل كبير، ولكن كل اللي كتصدر فينا احكام سوف يكون لهم لقاء مع القانون. الخطوات بدات وكجاو فيها الاستاذ الكبير البارح. هذا امر. فيما يخص شخص ثاني في موضوع ثاني اللي تا هو زعيم فئة اخرى اللي ذكرنا في الاول، تكلم وتكلم بطريقته الخاصة. انا ما تنطاطاش هذا الكلام اللي قلت، ما بقيتش غنعاودو مرة اخرى. عرفتي غنتكلم في الموضوع هذا في الوقت اللي غتكون مستجدات في الموضوع. انا ما غاديش باش تجرني المعاطيه. تكلم على الموضوع بطريقتك الخاصة، هذاك حقك. واش هذا الصحفي صحفي، واش هاز البونجا، واش غا كيقول بغى يطلع بيا المشاهدة، هادشي كله سمعته. من بعد جيتيني بوجهه اخرى، لا سي يوسف وهذا انا ماشي سي انسان بسيط، اللهم بارك، ما عندنا اشكال. انا غنعطي لك عنوان، هذه خدمتنا الصحافة، العنوان هو اللي كيعطي المقال. غادي نقول لك كتكون تبخ، يلا لا ولكن ما خص تكون ودنك صغيرة، ما خصش يبداو يعمروك ولا. ولكن دابا انت اش كدير؟ كتضرب من تحت وتعاود تجيب مالك على هادشي كامل. اذا انا شريف، انا ما تقولش ليا كنجي نقول لك ولا تقول لي انا، تكون انت يكون صغير كبير وزير يكون اللي بغى يكون شي حاجة كتهم الراي العام، دوري ان نقول الخبر. قوة القانون، نهار اللي الصلاحية وهذا القانون يتحيد عندنا من الدستور كسلطه رابعه، انا نغلب الله، انا عندي سير، انا ما عنديش المشكلة، انا انسان بسيط ولكن وفق القانون. لما تكلمنا الطرف اللي حنا معنيين فيه كذلك، هذا اللي كنتكلموا عليه الطرف الثاني، ولكن السي عبد الكبير رجع ليه الحوار ديالو البارح كان رائعا، وكان يعني في المضمون ديالو واضح. كاين مجموعة من الشكايات لذوي الاختصاص، انت الا عندك ما دايرش كما كتكون انت، هذا امر يخصك، انا انقل الخبر. ثانيا تكلمتي على القناة ما فيها والو، اللهم بارك الان، ولكن بناء على ما سبق امور اخرى وشفناها حنا، يعني مسالة تكلم عليا كتكوت بخ السي يوسف وهذا، وانت واحد الانسان وكيشكرك الناس، اللهم بارك لي الشرف، لكن انك تعطي عليا وصف هذا كيتسمى حكم. لا نتكلموا على الحكومة ولا غنجي نتكلم عليك انت بشكل مباشر. ملي كتكلم وكتقول لي كيجيو يعمروا لك ودنك ويقولوا لك ولا مسخر لفلان ولا لفلان، فبيننا القضاء. ديال الامور الواضحة وكل شيء داك الشيء تم التفريغ ديالو. كاين تبارك الله فريق يشتغل، سواء جمعية مفتاح وحلول دار الاستاذ الصوفي، وكذلك كاين معنا فريق تقنيين اللي الامور واضحة، والنيابه العامة اللقاء ديالنا وهي اتخذ المتعين. ها ابو كريشه شتي الاستاذة ديالو لاش كتزيدو شي ملي كنقولوا التاثير، هو كيقول لك انا واحد الانسان امي، ولكن ديما يستدل بالاستاذه. الاستاذة كتقول لي انا راه عندي خرجات، وانا راه كنحرق الاخضر واليابس، وانا راه كنضرب في كل شيء، داو الصيفات، زيد زيد هل من مزيد. ها هو جاب قال لي لنا لقاء، دابا مابقاش في داكشي اللي داير ولا عنده لقاء واصطدام مع الاخ يوسف، لانه وجه ليه اتهامات، قال لي كيحرشوك وداك الشيء الكومونتيرات وهيجوك، ولكن انا قال لي القلب الكبير الله يسامح لا ما كاينش الله يسامح. المهم العسيلات قبل كاملين فرحانين بهذا اليوم التاريخي اللي هو 31 اكتوبر. ما كاينش منا اللي ما فرحش، ما كاينش منا اللي عنده قناة ولا عنده اي حاجة عبر على الفرح ديالو، ولا حتى الناس اللي ما عندهم حتى شي حاجة خرجوا للشوارع واحتفلوا. شوفوا سيدنا الله يعطيه صحيحته ومبروك عنا كاملين كمغاربه، الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه، كل شيء فرحان. شوفوا الحمد لله هذا العام شحال ديال الانجازات تحققات في بلادنا، ها TGV، ها كأس العالم، ها نتوما شوفوا دابا التصويت مجلس الأمن. زعما راه كاين شي حوايج اللي المغرب غادي في ازدهار وفي تقدم، وكيجيو بحال يعني الناس ديال البلاد، سيدنا، المسؤولين، كلشي خدامين على باش بلادنا تزيد من الحسن للأحسن. راكو كتشوفوا كينوضوا عائلات مشوهة كيخسروا لنا الصورة ديال بلادنا، وحنا ضد هادشي اللي كيقول لك انكم نتوما خدامين بهم. حنا بغيناهم يغبروا، ما بغيناش نخدموا، بغينا نهبطوا ال rideau au suivant، ندوزو لحاجة اخرى. فمبروك عنا كاملين حنا كمغاربه، والله الوطن الملك والصحراء المغربية الى ان يرث الله الارض. وما عليها. المهم ندخلوا مباشرة في الموضوع. بعد قبل كنشكركم ثاني على التفاعل ديالكم مع الفيديو ديال البارح، لانه حقيقة وقع ليا فيه مشكله. راكم شفتوا البنات كاع قالوا لي كنا كنتفرجوا حتى طار الفيديو. ما غنقدرش نحط لكم صور هنا لانه هاد الصور يوتيوب ما كيقبلهاش. هانتوما هنا ها هو راه الانذار بالاحمر، و داروا لي vidéo supprimée، الفيديو تسوبريمي تحيد من اليوتيوب. هانتوما شفتوا ها هو الفيديو ديال البارح تحيد، وعطاوني كذلك ها هو هنا في الاستوديو كيبان عندي انا كحل، صافي حيدوه سوبريماو. شفتوا انا غنقول لكم علاش وريتكم هادشي. هانتوما هنا ها هو عطيني المقطع الفوق راه سعاد حدا بوكريشه، شفتوها هو ديال الموتور نحيله. قالوا لي بزاف وعلاش هو اللي قالها ما ضربوش. واختي راه اليوتيوب راه سخرة الله، راه انا يضربوني بهذا المقطع حتى تحطوا ما يضربوكش داكشي. راه علاش كنقول لكم حنا راه مغامرين معاكم اللي كنحطوا هاد المقاطع وهادشي، والله العلي. وراه غير البارح قلتها لكم، قلت لكم داك الفيديو ديال بوكرش لابس هذا رانا حيدته، هما صبحوا عليا مع الصباحين نبوحي. المهم نتوما ما عليكم العسيلات الا ديروا اللايكات، والله العلي العظيم راه كنغامروا بهاد المقاطع وهادشي باش حتى اللي ما شافش ولا ما عارفش علاش كنهضروا، نتوما ما عليكم حتى شي حاجه، ديروا غير like فضلا وليس امرا. اللي قدر يدير تعليق يديروا، اللي ما قدرش ماشي مشكل، سموحات سموحات العسيلات. وغندخلوا عند بوكرش وغنساليو من هنا وغندوزو في القناة الاخرى، غندوزو عند طياحه الباطل وعلاش دارت داك الاعتذار اللي هي الداسره نايضه نايضه. خوتي دابا نجات ولا تهش ولا تنش، خلاتها شيماء مولات الماسك. المهم دابا خليونا في هادو عاد غنتحولوا للبيرو الاخر. غير نتوما كتنساو العسيرات اللايكات، soit هنا soit ليه، ديروا like فضلا منكم وليس امرا. وغندخلوا دابا بوكريشه جلس مع ليه ما بيه. رانا قلت لكم في الفيديو البارح انه هو ما كانش شايف داك اللقاء ديال السي عبد الكبير، وهنا من خلال الهضرة ديال يوسف مغاربي نيوز شنو قال ليه؟ قال ليه راه يمكن ما شتيش اللقاء، سير شوفو علاش جبدناك، حيت فعلا داك الفيديو اللي داير هو مالو باغي يتعاطى، مطلع الفيديو غير مطلع السيد دوا ودار، هو باقي يدير لك اليوم فيديو غدا فيديو. ولكن الكلام الخطر اللي قال شنو قال؟ قال لي انا عرفتك زعما دابا هو ديك اللي جاك حلا عماو بصح كيكوي ويبخ. قال لي حنا دابا انا عرفتك ملي درتي الفيديو الاول على البدوية جاو عندك وقالوا لك بوكريشه زعما حرشوك عليا وانت حتى كتحرش وكتحفر وداير عليا قيو قيو. وهداك السيد حنيني هذاك راه ماشي بحالنا حنا نقولوا كقنوات غير كنهضروا وكنعبروا ولكن ما عندناش صفة. جاب ربي الخير اهلا وسهلا، ما جابش راه ماشي. هاد السيد راه عنده صفة، وهادوك راه سلطة رابعه اللي جاي كتقول لي حتى انا. هو ديما كيهضر بلغه التعالي، فهمتوني؟ ما عرفتوش انا اش كيدير هكا. كنسبق وخرج وقال العبد الكبير صوت العدالة، ولكن راه تلاقى مع يوسف راه ما غيتفاكش معاه. قال لي ما عرفتوش انا ما كنعرفوش عندو موقع ما عرفتش داك الشيء، وكاين واحد اللوغو انا ما كنعرفوش بصراحة. ما عرفتي ديك القضية ديال زعما انا ما كنعرفوش، بين عشية وضحى راه كيعرفوا، راه كان هو من الاوائل. راه قلتها لكم كان شاد الملف ديال سميرة مربوحه ايام سميرة ويونس، كيفاش ما كتعرفوش؟ وانت ما كنتي لا في حبيب بيس لا في عديد ديس، كنتي حاضر ناظر، كنتي ديك الساعة كتقلب على الدعم، هو تجتا في الشوكة. دابا مبقاش عندك داكشي ديال ها هما شكاية وها هما، دابا ولا عندك مشكل معاه. قال لك تجي تقول لي نتوما كتحرض عليا وكنحفر لك وكتهمني بشي حوايج كيحرشوني، داكشي قال لك كامل الفيديو ديالك تفرغ وغيكون عندنا لقاء. قالت لي استاذه سميرة القضاء. اذا هاد الناس soit هو soit البدوية، البدوية تا هي شنايضه غادا جري جري مالك غادا، قالت لك دي قالت لك غادا تدي المقاطع وكل نفس سوا هوا. ها باش تعرفوا القراية راه زوينة، راه ماشي حتى القراية ماشي بشرط يكون عندك واحد ال niveau تكون هاد الناس tellement الفلوس وما بقاش عندهم وقت يحلوا دماغاتهم ويدخلوا شي حاجة لدماغاتهم، دماغاتهم ولا فيهم ال super chat واللايفات. ودابا البدوية كتهضر وتقول كلاشاتني كلاشيتها، ما ذكرتش الاسماوات، وراه ما بقاتش ما ذكرتيش الاسماوات. دابا راه حنا ما كندويوش على التشهير، كندويو على الاخلال بالحياء العام. نتوما ذكري الاسماوات ما تذكريش الاسماوات، هذاك الشيء المحتوى اللي كتقدموا فيه اساءه للمغاربة. OK حتى هي قالت لك الزج ليلى وزات موزيطه مالك، قالت لك غدا نقلب على الاستاذة سميرة ما دخلاتنيش. الاستاذة قالت لك انا ما مساليش لك، ما كان عندهم لقاء، كان عندهم حدث في المركز، السيدة راه ماشي غديمه تما، وزيدون زيدون ما عندك ما تقولي لا غدا لا بالمقاطع. لاش هي اش غدير بالمقاطع؟ هي المقاطع اللي كيهموها خداتهم ومشات داتهم للجهات المعنيه، وديك الساعة غيكونوا هما الفيصل. ما دايراش، راه ما دايراش، دايرة راك دايرة. لا تي لهاد سيدهم بوكريشه لا قال لك هو ابدا كلشي دابا طلع ما كيديروا والو. حنا اللي كنديرو، حنا اللي كنديرو. يلا دوي دابا، كنتي جالس ما عليك ما بك، سير تكمش تا النهار يعيطوا لك. كنتي ديما كدوي وكتقول لك انا راه سبعة البراءات، انا راه هذا وهذا وهذا. حتى دابا غتزيد الثامنه، غتمشي تجلس تكمش تا ملي يعيطوا لك. السمع والطاعة بطبيعة الحال. اسيدي انا داير، انا ما داير، انا ما داير. ماشي اعماوكم الفيديوهات، ما عندكمش محتوى. غتمشي حتى تهضر على الصحافي حق حتى جتا في الشيبي. ها هو قال لك وليتي دابا، وليتي ما بقيتيش، وليتي في حاجة اخرى معاه ومالك على هادشي. ولكن هادشي راه normal، ملي كتخرج هذيك مرتو وكتخرج وتبدا تطاول على الاستاذة سميرة، وانتي درتي وانتي فعلتي، وهو براسو ما خلا التطاول ديال مرتو على الاستاذ خالد الداودي اللي عنده معاها شكايه، والهيئة ديال المكناس كاملة واقفة. خرجوا من المحكمة وخرج هو كيقول لي ما كتلصق، ما كتلصق علينا. هاد الناس ما كيخافوش. علاش كنقولوا هنا راه ما كتكونش زلة لسان ولا كيقول السيد انا امي، هو كيكون امي غير في الوقت اللي بغا، والله تسمعوه كيهضر. راه ماشي انك امي ما كيعرف يهضر ملي كيبدا يدوي، وملي كيبدا يدوي على المهم راكم كتشوفوا ملي كيجي يبدا يدوي بحال دابا، ملي كيجي يبدا يدوي على بلادنا وعلى المغرب وكيفاش كيبدا يدوي بمصطلحات زوينه، وهذه حقيقة. كيعرف السيد يدوي. كيبدا ملي كانوا مشاو سافروا تاني وبدا كيفاش كيدوي السيد، راه تقولوا عليك وعلى عالم. لا في هادشي انا امي، واللي امي خويا ما دوش اليوتيوب، شي اللي امي ما كيمشيش للمواقع. وكل ساعة انا راه خديت عامين ضاعت ليا من عمري. خارجه بنتو حتى هي قالت لك كتزيد تغرق، ان بابا يامر وانا نغامر ولا ما نعرفش داكشي. دريه اللي هي طفله غاده تكسي في تحدي، هذيك الدريه اش كدير غاده تكسي؟ شنو هو محتوى في قناتها؟ نقولوا دايرة محتوى مقالب روتين، محتوى تخرج وتعاود لكم على امي ضربت مع امي، ما غنمشي عند امي، نجي عند امي، انا جايبه zéro في ال maths، انا جايبه هادشي اللي كتعاود لينا. ما بغاش نقرا العكاكر والشفير، عيب نقول عليها انا تلميذه. شي هذيك بداك الطريقة باش كطلعوا بداك العكاكر وبداك الشيء، عيب انا نقول هذيك تلميذه. لا والواعره هي ملي كيخرج با وكيقول لها وحشوم عليك وكتعطلي على القناة، مع الناس دابا راه كتسناك وداك الشيء، كتعطلي لنا على القناة. ها وحفاظتها ودراستها شنو كتشارك معنا مثلا شي روتين ديال اليوم عندي الحفاظه، اليوم عندي راه عندها سنة اولى بكالوريا. الناس اللي في سنة اولى بكالوريا ووليداتكم نتوما العسيلات اللي عندهم سنة اولى بكالوريا ما كيحكوش ريوسهم، ما كيحكوش ريوسهم، tellement عندهم programme عامر، tellement كيقلبوا في des sites حنا ما عارفينش ولا حنا نيت. انا راه دوزت في هاد ال système هذا ديال الجهوي وديال هادشي، ما عارفينش. وكتكون ما كتحكش راسك، لانه اذا كنتي علمي كدوز في المواد الادبية، واذا كنتي ادبي كدوز في المواد العلمية، فبالتالي هذيك النقطة ديال الجهوي كتكون شوية صعيب. لا ما كاينش، حنا ما كدورش عندنا ريحه الكتوبه والقلمات والستيلوات، يعني من الماكياج skin care درت فعلت تركت، اش كتعطينا اختي؟ طالق عندنا حنا ولادك، سير شد ولادك وسير عندك شي ما يدار. ولكن دابا ملي كاين التدخل ديال النيابة العامة، ها حنا غنشوف واش غتبقى دير هادشي. وهنا اش قال يوسف؟ قال لك بوكريشه حتى هو زعيم. دابا البدوية عين السيخ عندهم بدويه ومنعش والمصور وبنتها الاخرى، المهم هما عرفتي العروق هذوك تا هما، دوك اللي معاهم ديك ناديه سميتهم خديجة وداك العجب هذاك الشيء بوحدهم. كدوز ثاني كتلقى ثاني خوت البدوية، المهم داكشي كثير، هذوك بوحدهم. هذيك هي الزعيمه، هي ربان الطائرة. ملي كندوزو عند التريكت بوكريشه كنلقاو بوكريشه وبنته ومرته امه واخته تفتخر واخوه. ما نعاودش لكم، راه مصيبة كحلة. راه حنا غير باش كنتاقدوا سر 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 سر, سر كيديروك الفيديوهات، ما كيساعدكش انك شي كتهضر عليه وشي كتنساه، وكلهم محتوى مشوه. اللي ملي غنشوف انا وحده قالت لك تقدم لنا محتوى الاسر المغربية وجالسه كتعجل ليا مو tellement دابا تعصروا. اللي دخل معاه الزايد راه دخل معاه، اللي ما هذا دايرة لنا الكسكسو، دايرة لنا كتعجل. قالت لك علاش؟ حيت هما دابا واخا غيديروا روتينات ما غاديش يستثناو الجدل، خصني ندير شي حاجة باش يهضروا عليا القنوات. عمركم شفتوا شي وحده كتعجن والخبز ودايره معاه كسكسو؟ لا كاين اللي غيقول لك هذه فكرة شاركتها مع الناس. لا كنت كنديرها ما نشاركهاش، راه كيشوفونا ناس من جنسيات مختلفه. كيف يعقل؟ قالت لك يكون بمرقته وتكون فيه خويزو ساندويش. شفت المصيبه؟ الخبز غتعجنيه بكسكسو بيت حامض. شفت الكارثة العظمى؟ اذا كانت هذه الفكرة تبغى تدخلي كسكسو، ربما انا عمرني ما شفت هاد العجب ما يكونش فيه la sauce. شدات قالت لك تكون فيه، قالت لك الزبيب يكون فيه القرفه اللي كان فيه خلط وجلط. اش هادشي؟ حيت تلف اليوم المحتوى وال zoom. الدريه دارينا عينيها، الدريه الصغيرة و zoomي باش الناس يخرجوا يقولوا ديك الدريه وخاصه. حنا ما كنهضروش على ديك البنيه، حنا كنلوموكم نتوما. ديك مسكينه غا ملائكه. هاد الناس خاصهم يتمنعوا، ولادهم ما يبانوش في القنوات. شي دابا بوكريشه اذا بقى دار اللايفات مع ولادو بديك الطريقة اللي كان كيدير، الا دار روتين ولا شي حاجة دبر راسو شغلو هذاك الشيء بهذيك الطريقة اللي كيدير ويجلس الدراري في اللايفات، راه هذا كيقلب عليها. خليو دابا هادشي اللي كيتسناه وغيعيطوا ليه شغلو هذاك الشيء باش غيدلي ولا عارف ولا عدو، هذاك الشيء انا لا يهمني، ولكن اكيد راه غيكون عنده اصطدام بالواقع لانه هذاك الشيء مرفوض. وكيبغي يبين دور الضحيه. الناس كدير فلوغات، علاش انا دايرين عليا قيو؟ وانت خويا اللي درتي عمر شي حد دار، وانا بعد عمرني شفتو، انا عمرني ما شفتو. ترفحتي بولادك انت. القنوات ديال القصر كاملين عندك حتى ال AdSense، هما كيخدموا وانت كتخلص، انت ما عندك ما دير، جالس هذا وكطالق لينا خدمي يلاه. وفي المقاطع اللي حطيت البارح ما عرفتش هذاك واش قطعته ولا لا، كتقول لي يلاه حيد هذا الفيديو نوض استغلي الاخر، بركة من تضيع الوقت وما تقال بركة من البساله. والدريه نسات ما قطعتهاش في المونتاج. استغلي، كيدوي على لغة الاستغلال. هذيك القصر حتى هي كل ساعة مرت باها قالت لها استغلي استغلي، قالت لها اش غنستغل؟ ولكن هادشي ملي كيكون نتوما شي بحال دابا داعيهم سعاد وكذا وغيشهدوا الدراري هذا، ولكن ملي كيكون التدخل ديال النيابة العامة هذيك هضره اخرى، هذيك هضره وكلام اخر. ما غنحتاجو حنا لا بنتك تجي تقول لنا كلام وغدا تبدلو، ما غنحتاجو غير القضاء اللي غيقول اش كاين، لانه نتوما ما كتحشموش. كل ساعة يبقى يقول لك انا دوزت عاما وعامين، الا كدوزتها ولكن راه ما تعاقبتيش على الاساءة والاخلال بالحياء العام وهادشي اللي كدير لينا حنا. هادشي راه وما حبستوش، راه ماشي خطأتو وعوجتو، لا هذا محتواكم. ايوا وجدوا ريوسكم، هذا هو اللي كان، هذه الحقيقه. وجدوا ريوسكم اللي عيطوا لكم ديو نتوما ما يفيد. حنا عارفين هذيك الاستاذة لبنى، وقالت لك هي دارسه للقانون والفرق بينها وبين المحامي غير الممارسة. واللي دوا تطاولت على الاستاذة خديجة الروقاني، تطاولت على الاستاذ خالد الدودي، تطاولت على الكل، تطاولت على الاستاذة سميرة بقالي. راه مصيبة كحلة، راه ما كتحشمش. تطاولت علينا حنا كمغاربه، ما كتحشمش هاد السيدة. عاد داك ال live حتى هي هذا، كنتمنى داك ال live يتخاد، داك ال live ديال انا وغندير ونفعل وانا غنكتب اسمي بماء من ذهب، وحنا راه داك كلام خطير، نعرفوا شكون كيحكم هاد البلاد. راه مصيبة هذيك لبنانو بالخصوص. ايوا راه قال لك الشكاية راه حتى ومرتك ديك الساعة جبدوا ما عندكم، وحنا العيب والعار ديك الساعة واش غنبقاو ندويو عليكم؟ ملي غيكون عند القضاء كلمة ديالو في هذا الموضوع ديالكم نتوما المشوه. خليونا دابا من حنا تحكمتي غلطتي تحكمتي فعلتي تركتي داكشي بوحدو، وتا هذاك ماشي الناس ديال القضاء تلاحوا عليك. كنتي ديما تخرج خويا انا نعطي عليه 40 مليون، خويا انا ديما كنتي كتخرج، ولكن ملي كتكثر صافي. حتى دابا جمع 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 جمع، واللي كيخليهم يطاولوا هو انه ربما الناس كتشوف كتقول لك زلة لسان وربما غير متعمدة. لا لا، هما ما كيعوجوش، هما خصهم يبقاو لانهم كيدخلوا الفلوس، وملي كيديروا محتوى مشوه والمعاطيه هما والبدويه كيطلع لهم مشاهده. راه رجعوا لقنواتهم روتين vlog ما كيجيب لهم والو، ماشي بحال تجي يجلس ويبقى عندنا اعطيه ازيدو. دابا فعلا مع خويا يوسف هذاك راه ما كيتفاكش، ما كيتفكش. باش تعرفوا الجهل، هو خرج اش كيقول ليه الاخر، تا هو خرج قال لي اجي نتفاهموا. غادي قالت لك البدوية الكازا قالت لك غادا دير مقاطع حيت انا قالت لك الاخرين ما دارش بهم شي. جلسوا طريتوا وعرفوا وفهموا الموضوع، اما من بعد وضحوا قالوا لكم بانه تاهم عليهم شكاية كلكم، لا انا الاخرين ما عليهم الشكاية والظلم وطيح لنا كنا حنا في السوا هوا، ايوا السوا هوا فاصلة معاهم، ولاو كلهم اخوتي تساتفوا بريئات. هذيك مولات الفورما ولا طايقات كانت حاضره عينها ما تدويش، الاخرى حتى هي مرة تنغزمها قالت لك عايروا لي راجل بنتي بالمفاتين، قالوا لي ما عندكش والله ما كملتها. حتى سمعت السوا هوا. عايروا ليا، قالت لك بالمفاتين ديالو، قالت لي وحنا جاوبنا على راسنا. شوفوا راه هادو ما فاهمينش المشكل، راه ما خاصكش تجاوبي على راسك. عايروك نمشي للقضاء، كلاشاتني كلاشيتها، ما ذكرت الاسماء. دابا هادي غتناقش معاها، خاصك تفهمها بانه ما كاينش كلاشيتها وكلاشاتني والاسماء والتفريغات. هذا المحتوى اللي كديرو لا نتوما لا هما ما كيبغيوش ياخذوا حقهم بالقانون، يمشيو يخسروا الفلوس والتفريغات ونديروا فيديو والمدعمين وال super chat وتهز علينا الفلوس وتقول لنا ها هو. قالت لك شوفوا الكذوب، قالت لك ها هما فلوس المحامي، قالت لك شوفوا الكذوب، قالت لك بنتها ملي كانت دايرة ال live عيطت لها باش نحبسها، ولكن قالت لك التليفون قالت لك كان دايرة به ال live. بنتك عندها غير تليفون، واخا عيط عند راجلها حتى هو كان مشغول في ال live، واخا ايوا بنتك شنا غير سدات ال live خرجتي انتي كتقولي لها كتقولي ليه ولا ما يشدوك البواسر، وهادي نهيتي روحانيا قسما بالله. وهذا الشيء راه القضاء عندو اش غي. وكدوي قالت لك انا بنتي ماشي قاصر، علاش زعما يلوموني ببنتي؟ لا راه تي قايله ماشي على بنتك، بنتك راه ناري وحق الله الرجال المصيبة. سيرات كان هذا هو الفيديو ديالنا، خليو لي الراي ديالكم في التعاليق. والله الا هذه الحملة ديال بونضيف نحن معه، ومن يعتقد انه كيقول لك القنوات المنتقده باغيين يبقاو خدامين وباغيين يبقاو، لا كاين عطا الله ما يدار، عطا الله ما يدار. وملي يديروا محتوى ديالهم زوين ولا يسدوا لهم قنواتهم، يا ربي يا ربي يا ربي، حيت هذا المحتوى مشوه ما كيفيد المغاربة في حتى شي حاجة. Au suivant، ندوزو عند اسر مشوهة وحده اخرى. حنا ماشي مشكل، حنا يد في يد مع الناس ديال السلطات ولا الناس ديال المخزن اننا ننظفوا هذا اليوتيوب المغربي والعيب والعار. اذا كنا انا ندوي عليا وعلى جميع القنوات المنتقده، اذا كنا كنديروا شي محتوى مشوه، جميع القنوات المنتقده سواء كتبان سواء لا، ما كنشوفوهمش كيديروا شي حاجة من هادشي اللي كينهيو عليه. هادشي هو اللي كاين. السيدات كان هذا هو الفيديو ديالنا، غندوزو القناة الاخرى غنديروا فيديو على طيحت الباطل، وخليو لي اللايكات ديالكم. شكرا لكم والله بزاف من القلب. اللي كيسول على الفيديو كيفاش تعاود تحط، راه صافي هذاك راه طيروا اليوتيوب. اش درت انا ملي صيفطوا لي الدقيقة، مشيت حيات تقريبا هذوك المقاطع كاملين اللي فيهم المشكل، وقلت يا حافظ يا ستار غنعاود نحطو ونشوف، حطيته فدازت سلامات الحمد لله. فهادشي علاش كنقول لكم نتوما ديروا غير اللايكات وكثروا لنا التعليق، الله يسر الله يسر اموركم. واحد المتتبعه ايات والله تحياتي لها، قالت لي نحيلات الموتور نحيله ضرب في الفيديو، خوتي اش غديروا؟ ضروري ضروري ما كتجي فيك شي بجيه بحال هكا. يلا العسيلات، بوسه كبيرة ليكم، مع السلامة.